السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم معايا فيديو جديد من فيديو النهاردة إن شاء الله هنشغل فيه مع بعض المفرش الملون الدائري الجميل دوت. مفرش سهل جدا وبسيط لكن في منتهى الجمال والرقة والشياكة، وكله طبعا مليان روح وحيوية بالألوان الجميلة اللي احنا شايفينها دي. بالنسبة للألوان هنستخدم من كل لون 40 جرام، يعني هنستخدم حوالي نص شل بس أقل 10 جرام عشان نبقى عارفين بردك بنستخدم كام جرام من كل لون بنستخدمه في مفرشنا النهاردة. طيب هنستخدم غرز ايه في المفرش؟ هنستخدم غرزة البوب كورن في قلب المفرش وطبعا معاها سلاسل. هنستخدم غرزة العمود بلفة في طبعا الجزئية بتاعة السطر ده. هنستخدم غرزة الحشو لتكوين شكل الزجزاج زي ما احنا شايفين. طبعا احنا في البداية بنكون المفرش بتاعنا من عدة ألوان. استخدمنا اللون الأخضر الفاتح، الأخضر الغامق، اللون الأوف وايت، طبعا ممكن تستخدمي الأبيض، الاصفر اللي هو السيمون، الاورنج، الفوشيا، او طبعا هو المفروض اللون اللي كان هنا يكون بطيخي بس انا ما كانش عندي بطيخي بصراحة. اللون الاحمر، اللون المارون اللي هو النبيتي. وبرجع تاني يعني بكرر بقى الالوان بتاعتي هي. بالنسبة طبعا لغرزة البوب كورن بتكون سطر من كل لون، لكن بالنسبة للغرزة الخاصة طبعا بشكل الزجزاج زي ما احنا شايفين اللي مستخدم فيها طبعا غرزة الحشو بستخدم 3 سطور من كل لون. صحيح انا في الجزء الاخير يعني قللت سطر من الاحمر وسطرين من النبيتي لاني حسيت ان هو شكله كده جميل جدا ما حبيتش ان انا اغمق الجزئيه الاخيره جدا. لكن طبعا انتوا ممكن تزودوا طبعا السطر اللي ناقص من الاحمر والسطرين اللي ناقصين من اللون المارون اللي هو النبيتي. يلا بينا بقى نشوف المفرش. وعايزه اقول لكم ان المفرش ده بيشبه كتير مفرش ان شاء الله هنشغله مع بعض. طبعا انا بسميه مفرش الاجداد. مفرش الاجداد دوت المفرش اللي كنا دايما بنلاقيه طبعا عند تيتا وعند تيتا بتاعتك وكده. كان مفرش بيكون طب بس بيكون فيه اختلاف شويه في الجزئيه دي وبردك فيه داخل المفرش، بس تحسيه كان بردك جاي بشكل الوربات دي، بس بردك بطريقه مختلفه. ان شاء الله هنشرحه مع بعض في فيديو تاني. وده المفرش بتاعنا النهارده. يلا بينا بسرعه نروح نشوف هنشغله مع بعض ازاي. الالوان اللي هنستخدمها لمفرشنا النهارده هو الاخضر الفاتح باي درجه من درجاته، والاخضر الغامق، وهنستخدم الابيض او الاوف وايت. هنستخدم الاصفر او اللي هو بيكون لونه مش هنقول الكافيه لكن ممكن اللي هو طبعا الاقرب من اللون السكري. وهنستخدم اللون السيمون او اي لون برتقالي طبعا فاتح شوية. هنستخدم البرتقاني الغامق. هنستخدم اللون اللي هو بيبقى مائل للبينك شوية او البطيخي. لو عندك بطيخي هنستخدمه، البطيخي بيكون احلى بس بصراحة هو مش عندي النهاردة. وهنستخدم الاحمر واللون النبيتي. مجموعة الالوان دي هنستخدمها كلها في مفرشنا النهاردة ان شاء الله. وتقدروا طبعا تغيروا على حسب تدريجات الالوان، بس هي على ثوابت الالوان بتاعتنا. يعني اخضر فاتح هتشوفي درجات الاخضر الفاتح، اخضر غامق هتشوفي درجات الاخضر الغامق، الابيض او الاوف وايت ده ثابتين، يعني الابيض ابيض ابيض والاوف وايت اوف وايت. الاصفر بردك بدرجاته، عندك اللي هو الاورنج الفاتح بدرجاته، الاورنج الغامق هو لون واحد بتهيألي او بردك في درجات منه. اللون البطيخي هو ده مش بطيخي بس هو طبعا المفروض ان احنا كنا نستخدم البطيخي بيكون احلى. اللون الاحمر، اللون اللي هو طبعا الاحمر الغامق دوت الاحمر اللون الطماطم ده. وعندك اللون النبيتي. يلا نقول بسم الله الرحمن الرحيم ونبتدي الشغل بتاعنا. بالنسبة للخيوط هستخدم معاكم النهاردة خيط صوف متوسط السمك مع إبرة رقم 3 ملم. لكن طبعا انتوا تقدروا تعملوه بخيط إليس ديفا باستخدام إبرة رقم 1.5 ملم، أو إليس ديفا بلس باستخدام إبرة من 2 إلى 3 ملم. عندنا بردك أليس كوتون جولد تقدري تستخدمي معاه إبرة رقم 3.5 ملم إلى 4، بس طبعا أفضل إن هي تستخدمي رقم 3.5 ملم، يعني من 3 ل 3.5 ملم. تقدري تستخدمي اي مجموعة من الخيوط يعني، بس كلهم يكونوا سمك واحد. اهم حاجة ان انت تكوني بتستخدمي الخيط كله سمك واحد عشان المفرش يكون طالع مظبوط. لكن انك تستخدمي قطن او صوف او اي نوع من انواع الخيوط ده ما فيهاش اي مشكلة. طبعا الاختلاف هيكون بس من سمك الخيط وحجم الإبرة. هيكون في حجم المفرش نفسه، انك لو بتستخدمي خيط رفيع هيكون المفرش بتاعه قطره صغير عن طبعا الخيط المتوسط عن الخيط السميك. هنقول بسم الله الرحمن الرحيم. في البداية هنسيب مسافة من الخيط لا تقل عن 10 سنتي، وهبتدي اعمل دائرة سحرية على ايدي، على صباع او صباعين. بلف الخيط بالشكل دوت وباجي هنا، ما باجيش الخيط جنب بعضه، لا بعمل حرف الاكس بيكون عكس بعضه، والف الخيط على ايدي من الخلف كده، وارجع الف ايدي للناحيه التانية.
هاجي بالابره بتاعتي تحت الحلقه الاولى، انا عندي هنا حلقتين، حلقه اولى وحلقه تانية، بدخل من تحت الحلقه الاولى وبكون فوق الحلقه التانية، بسحبها تاني من تحت الحلقه الاولى زي ما احنا شايفين. هرجع الف ايدي واسحب بقى الخيط من ايديا. بتاكد طبعا قبل ما ابتدي اكمل شغلي ان طرفين الخيط داخلين فين، داخلين داخل الدائره السحريه بتاعتي. طرف الخيط اللي هو طبعا الصغير اللي بنقفل فيه بيه الدائره السحريه في النهايه، وطرف الخيط اللي هرفعه على ايدي زي ما احنا شايفين وهبتدي اشتغل بيه. طيب علشان ابتدي اشتغل داخل الدائره السحريه بتاعتي دي هعمل ايه؟ هعمل سلسله. ليه عملت سلسله؟ عشان اقفل الدائره السحريه وفي نفس الوقت طبعا ايه اقدر اشتغل، وهعتبرها كمان من ارتفاع الغرزه اللي هنشتغل. طيب اول راوند عندنا في المفرش بتاعنا بنشتغله بغرزه البوب كورن، غرزه الفشار. هنرتفع بسم الله الرحمن الرحيم. احنا طبعا ارتفعنا سلسله ومحتاجين كمان نرتفع سلسلتين عشان نكمل 3 سلاسل اللي هي طبعا ارتفاع غرزه البوب كورن. كده 1 2. يبقى السلسله الاولى كانت مشتركه ما بين ان هي بتقفل لنا الدائره السحريه وفي نفس الوقت بتكون جزء من ارتفاع الغرزه اللي هنشتغل. هلف الخيط انا كده معايا على الابره حلقه، بلف الخيط وبدخل اشتغل داخل الدائره السحريه بتاعتي 5 غرزه عمود بلفه. طبعا سلاسل الارتفاع انا مش هعتبرها من العدد، ده مجرد بس سلاسل الارتفاع عشان نبتدي نشتغل. ولو هتعتبروها من العدد هنشتغل 4 غرزة عمود بلفة. طب تعالوا نعتبرها من العدد ونشتغلها 4 عمود بلفة عشان متتلخبطوش معايا ودايما تحسبوها ايه من العدد. انا كده معايا حلقة، بلف الخيط بيبقوا حلقتين، هدخل تحت الدائرة السحرية، هسحب الخيط بتاعي وهخرج. معايا على الابرة 3 حلقات، بلف الخيط وبخرج من حلقتين، اتبقوا حلقتين بلف الخيط وبخرج منهم. كده 2. انا كده طبعا الثلاث سلاسل واحد، ده 2 3 4 5. كده بعد ما خلصنا طبعا هسحب الحلقه بتاعتي لفوق كده شويه بعد ما خلصت ال5 عمود وبما فيهم سلاسل الارتفاع. لو مش هنعتبرهم سلاسل الارتفاع، لو مش هنعتبرهم من العدد بشتغل 5 غرزه عمود بلف، لكن اعتبرناهم من العدد يبقى خلاص مش هشتغل الخامس. هاجي هنا عند تالت سلسله ارتفاع 1 2 3، بدخل وبسحب الحلقه بتاعتي اللي انا ايه سبتها، شدتها لفوق وسبتها بالشكل ده من تحت ايه السلسله بتاعتي او الغرزه بتاعتي الاولى بالشكل ده، وهقفل بسلسله. كده قفلت اول حبه بوب كورن موجوده عندي. هرتفع كمان بعدها سلسلتين 1 2، وهروح اشتغل كمان 7 غرزه بوب كورن، 7 غرزه فشاره في نفس الفراغ. هكمل معاكم واحده كمان ونكمل بعد كده 6 مع نفسي. هشتغل 5 عمود بلفه، 1 2 3 4 5. هشد الخيط بتاعي لفوق واسيب الحلقة بالشكل ده. احنا اشتغلنا كده 1 2 3 4 5. شايفين العمود الاول؟ باجي بقى عند حرف الفي بتاعه، بيكون عندي حرف الفي كامل على الابرة، بدخل من تحت الفراغ اهو بتاعه، بدخل وبسحب منه الحلقة اللي احنا طبعا كنا سايبينها بالشكل ده، وبقفل بسلسلة وارجع ارتفع سلسلتين. في امكانك انك تقفلي يعني تقفلي الغرزة بسلسلة وترتفع سلسلة واحدة بس، لكن احنا طبعا كعدد احنا هنرتفع سلسلتين بعد السلسلة اللي قفلت بيها 1 2. هرجع تاني بقى اكمل 6 من غرز البوب كورن زي ما احنا شايفين. هكمل الراوند بتاعي وهرجع لكم. رجعت لكم تاني وكده في النهاية خلصنا ايه السطر الاول بتاعنا. طبعا طرف خيط البداية بشده، بقفل منتصف ايه الدائرة زي ما احنا شايفين. بعد ما خلصت اخر حبة بوب كورن ارتفعت بعدها، طبعا قفلتها بسلسلة وارتفعت بعد كده سلسلتين. هاجي هنا للجزئية طبعا اللي هي فوق حبة البوب كورن نفسها اهي، الحلقة اللي فوق حبة البوب كورن نفسها، بدخل فيها وبقفل بغرزة منزلقة. الخيط بس سامحوني عمال ايه يشبك مني بالشكل ده. كده بكون خلصت الراوند بتاعي. بسيب بقى مسافة من الخيط، وكل الخيوط اللي بنسيبها حوالي ايه 10 سنتي علشان خاطر تسمح لنا طبعا ان احنا ايه نقدر ننظف الشغل بتاعنا بعد ما نخلص المفرش.
بعد كده هسحب بقى الخيط دوت من الحلقة دي بالشكل ده زي ما احنا شايفين. بسيب الخيوط بقى بتاعتي دي كلها في الخلف، وبنرجع طبعا نبتدي ننضفها بعد ما بنخلص المفرش بتاعنا. هجيب اللون الجديد، هلف الخيط بالشكل ده حلقة على الهوا، هدخل من نفس المكان اللي انا كنت فيه فوق الحلقة دي اهو، بقفل عقدة بداية وهسحب الحلقة دي من هنا بالشكل ده. انا طبعا ايه سحبت من فوق غرزة البوب كورن نفسها، لكن انا لما هاجي هشتغل فين؟ هشتغل في الفراغ اللي هو طبعا ايه فوق السلسلتين. هاجي بقى تاني بغرزة منزلقة هنا بالشكل ده، وهبتدي بقى ارتفاع واحد، بسم الله الرحمن الرحيم، واحد اتنين تلاتة، وهشتغل داخل الفراغ الواحد لكل سلسلتين 2 حبة بوب كورن، يعني بعمل تزايد وبشتغل حبيتين بوب كورن في كل فراغ. طبعا احنا اشتغلنا اول عمود في غرزة البوب كورن الاولى، هلف الخيط واشتغل كمان 4 عمود بلفة، 2 3 4. اصبح معايا كده ايه العدد 5 غرزة عمود بلفة. هسيب 1 2 3، هدخل في سلسلة رقم 3 واسحب الحلقة بتاعتي ايه من الخلف بالشكل ده، وبنقفلها من فوق بسلسلة وارتفع سلسلتين مسافة 1 2. تاني بكرر بدخل في نفس الفراغ بتاعي ده واشتغل كمان 5 غرزة عمود بلفة وبقفلهم غرزة بوب كورن، 1 2 3 4 5. اللي يحب طبعا يراجع على غرزة البوب كورن موجودة في القناة. اتمنى يا رب ان هي تكون سهلة وبسيطة وتنول اعجابكم. هاجي هنا عند اول غرزة طبعا بدخل وبسحب الحلقة بتاعتي منها من الخلف بالشكل ده، بقفلها بسلسلة واحدة وبعد كده برتفع سلسلتين 1 2. هرجع تاني، احنا كده في الفراغ الاول اشتغلت ايه حبيتين 2 من البوب كورن. طيب هنروح بقى مباشرة بعد ما اخدت سلسلتين للفراغ التاني اللي هو طبعا السلسلتين دول، واشتغل فوق كل فراغ هيقابلني حبيتين بوب كورن زي ما احنا شايفين، وبعد كل واحدة فيهم طبعا سلسلتين مسافة. بكمل الراوند بتاعي كله لغاية ما اوصل للنهاية وهرجع لكم. بالشكل ده بنكون خلصنا الراوند بتاعنا. هنبتدي نقفله في الحلقة طبعا اللي فوق غرزة البوب كورن بتاعتنا اهي، شايفين دي الحلقة دي السلسلة اللي بنقفل بيها. بقفل بغرزة منزلقة، هنسيب مسافة من الخيط ونقص ونسحب الخيط بتاعنا بالشكل ده. طيب عايزه اوريكم حاجه، احنا طبعا بننضف الخيوط بتاعتنا ازاي عشان يبقى برضك ايه المفرش بتاعنا كامل مكتمل باذن الله. جيب ابره التنظيف بتاعتي بالشكل ده وبدخل في الغرز اللي المفروض هتكون طبعا ايه احنا بنأسسها في الراوند اللي جاي. طبعا استنوا بس ايه نشبك الخيط بتاعنا ونبتدي نشتغل في نفس الفراغ. بدخل فوق الحلقه هي هسحب الخيط الجديد بتاعي وبعد كده همشي بمنزلقة. بصوا الخيط الجديد بحطه في ظهر الغرز بتاعتي بحيث ان انا ادخل فيه. شايفين انا دخلت تحت السلسلتين وحطيت معايا كمان الخيط ايه اللي احنا بنشتغل بيه. ممكن نعمل حاجة كمان، بدل ما اخيط بإبرة التنظيف اخد الخيط بتاعي ده بردك اهو من الخلف واخليه معايا على الابرة وابتدي اشتغل عليه. همشي كده بمنزلقة بقى بالشكل ده وهرتفع بسم الله كده 1 2 3 وابتدي يعني اكون غرزة البوب كورن الاولى بتاعتي. اشتغلت اول عمود منها، فاضل لي 4 1 2 3 4. هاجي عند تالت سلسلة ارتفاع بدخل وبسحب الحلقة بتاعتي من الخلف وبرتفع سلسلة بقفل بيها غرزة البوب كورن وبعد كده سلسلتين مسافة 1 2 زي ما احنا شايفين. بصوا كده احنا اشتغلنا على الخيط اللي احنا طبعا كنا سايبينه من ورا.
في امكانك انك تشتغلي عليه على مسافه طبعا الراوند او لغايه طبعا ما توصلي لمسافه امنه تاكد لك ان انت خلصتي الشغل بتاعك او امان طبعا ومش هيفك معاكي خالص. وفي النهايه بتقصي ايه الخيوط اللي بتطلع لك زياده، او ان انت بعد ما بتخلصي لو طبعا الخيط بتاعنا هيكون هنا هتخيطيه هتحطيه تدككيه في ابره التنظيف، وتبتدي تدخلي بابره التنظيف داخل اللي هي طبعا الغرز اللي هي زي ما احنا شايفين. احنا كده كده ايه خفيناهم الخيوط بتاعتنا ده تحت الغرز دي، هي بردك يا اما ان انت تشغليهم بقى تخفيهم بابره الكروشيه زي ما احنا شفنا، او ان انت تدخلي بابره التنظيف داخل ايه الغرز تحت الغرز بالشكل ده. يعني مثلا انا اللون اللي فات اخفيته تحت هنا، كنت بدخل واخيط بالشكل ده الفتله طبعا الزياده بتاعتي واسحبها وارجع ادخل واسحبها لغايه ما اوصل لمسافه امنه اتاكد لي طبعا ان الشغل بتاعي مش هيفك تاني. وبعد كده ببتدي اقص ايه الخيوط الزياده، بتكون حاجه بسيطه جدا. بنكمل بقى بالشكل دوت. اول فراغ هنشتغل فيه مرتين، تاني فراغ هنشتغل فيه مره، يعني هنعمل تزايد بوب كورن تزايد بوب كورن تزايد بوب كورن مره، هنعمل تزايد وهنشتغل في الفراغ مرتين والفراغ اللي بعده مره واحده بس، والسطر بتاعي هيكون كله بالشكل دوت. طيب احنا كده اشتغلنا واحده، نروح نشتغل في نفس الفراغ تاني غرزه، وزي ما احنا شايفين الخيط معانا اهو في الخلف. واحد، اتنين، تلاتة، أربعة، خمسة. باجي عند أول حرف في الأول عمود بلفة، بدخل من تحت حرف الفي وأسحب بقى ايه الحلقة بتاعتي دي من تحته بالشكل ده، وأقفل بسلسلة وارتفع سلسلتين مسافة واحد اتنين. طيب الفراغ اللي بعده اتفقنا هنشتغل عليه كام غرزة؟ هنشتغل عليه غرزة واحدة. الفراغ دوت مرتين، الفراغ ده مرة واحدة بس، غرزة بوب كورن واحدة بس كده. واحد، اتنين، تلاتة، بلف الخيط وبدخل فراغي وبحط كمان معايا طرفين الخيط ما ننساهمش عشان خاطر نخفيهم معانا تحت الغرز. أربعة كده، واحد اتنين تلاتة أربعة، خمسة. معايا كده خمس غرز. باجي تحت الغرزة تحت حرف الفي للغرزة الأولى وبسحب الحلقة دي من تحته وبقفل بسلسلة وارتفع سلسلتين مسافة واحد اتنين. طيب انا مش هشتغل في الفراغ ده كمان مرة، لا انا هي مرة واحدة بس في الفراغ التاني، يعني مرة بشتغل مرتين واللي بعدها بشتغل مرة واحدة بس، وهبدأ اكرر. هروح للي جايين، اللي جاية دي هنشتغل فيها مرتين واللي بعدها هنشتغل فيها مرة، وهكذا. طبعا السطر بتاعي كله بيكون غرزتين غرزة غرزتين غرزة لغاية طبعا ما الف الدوران بتاعي كله هكمل وهرجع لكم. رجعت لكم تاني وبالشكل ده زي ما احنا شايفين كده خلصنا السطر بتاعنا. هنقفله بغرزة منزلقة فوق اول غرزة بوب كورن عندنا. الفراغ بتاعي بص الغرزة بتاعت البوب كورن هنا الفراغ بتاعها اهو تحت حرف الفي، دي السلسلة اللي قفلنا بيها. هقفل بغرزة منزلقة وبسيب مسافة من الخيط وببتدي اقص. كل الالوان دي هنرجع نكررها تاني في الجزء طبعا الاخير من المفرش، واسحب الخيط من الحلقة بتاعتي بالشكل ده. طيب هنجيب اللون الجديد، واحنا طبعا السطر الاول كان واحد اتنين تلاتة اربعة خمسة ستة سبعة تمانية. عملنا تزايد على كل الغرز اصبح معايا 16. عملنا تزايد على الغرزة مثلا غرزة تزايد وغرزة بدون تزايد، واحدة تزايد واحدة بدون تزايد، بقى معايا 24 غرزة. مش هزود في العدد تاني، لكن هعمل حاجة طبعا علشان خاطر المفرش بتاعي يبدأ يكبر ويتسع. المفروض يا اما بنزود في عدد الغرز او بنزود في عدد السلاسل. طيب احنا المسافة ما بين كل غرزة وغرزة، يعني بصوا ما بين الغرزة دي والغرزة دي في عندي ايه سلسلتين. السطر اللي جاي اللي احنا هنشتغله هيكون ما بين الغرزة والغرزة 3 سلاسل، اللي بعده السطر اللي بعده هيكون 4 سلاسل، واللي بعده هيكون 5، واللي بعده هيكون 6. يعني المفروض ان احنا في كل سطر بنشتغله ما بين كل غرزة بنشتغل بقى في كل فراغ غرزة واحدة بس، في كل فراغ غرزة واحدة. لكن الفرق اللي بيخليه لي المفرش بتاعي يكبر عن
السطر اللي قبله ان بزود غرزة مسافة ما بين كل فراغ والتاني، يعني كل غرزة بخلصها بشتغل ايه 3 سلاسل او 4 سلاسل او 5 على حسب طبعا ايه السطر اللي انتي فيه، لكن كل فراغ بشتغل فيه غرزة واحدة بس. طيب نجيب اللون الجديد بتاعنا، وطبعا بندخل في نفس الفراغ اللي احنا فيه، بقفل عقدة بداية، وده طبعا أأمن للشغل بتاعي، وبسحب الحلقة دي من تحت ايه الحلقة اللي احنا فيها. هجيب بقى كمان الخيط اللي احنا ايه، الخيط اللي هو اللي احنا الأخير بتاع نهاية السطر اللي فات، والخيط الجديد اللي احنا بنشتغل بيه الراوند الجديد بتاعنا. هاجي مفروض انا بشتغل تحت السلاسل، هاجي بقى من تحت هنا، هدخل من تحت السلاسل واخلي معايا كمان ده وده الخيطين علشان ابتدي اشتغل عليهم ايه من تحت الشغل، واقفل بغرزة منزلقة كده، وابتدي في المكان دوت ارتفع عشان اشتغل في كل فراغ خلاص بقى غرزة بوب كورن واحدة. هنرتفع 1 2 3، وهروح اشتغل هنا 4 غرزة عمود بلفة، 1 بنعتبره رقم 2، كده رقم 3 4 5. شد الخيط بتاعي لفوق، هاجي هنا عند سلاسل ارتفاع 1 2 رقم 3 بدخل فيها وبسحب حلقة الخيط بتاعتي من الخلف، بنضغط طبعا بصبعنا ده كده على الجزئية دي، وبخرج بالخيط بتاعي بحيث ان هي طبعا تكون جايه لي بشكل منتفخ زي كده. فوق الغرزة بقفل بسلسلة. طيب احنا كنا تحت بناخد مسافة ما بين الغرزة والغرزة سلسلتين، طيب احنا دلوقتي هناخد كام؟ هناخد 3 ما بين كل غرزة والتانية، كده 1 2 3 صح كده. هروح بقى للغرزة اللي بعدها هنا، وهشتغل غرزة بوب كورن واحدة، يعني في كل فراغ بشتغل واحدة بس، 1 2 3 4 5. كده 5 بشد الخيط بتاعي لفوق، هاجي عند اول غرزة عندي واسحب الحلقة منها واقفل بسلسلة واخد 3 سلاسل مسافة، 1 2 3. يعني لو حسبنا السلسلة اللي بنقفل بيها مع السلاسل بتاعتنا هنقول ان هم 4 سلاسل، لكن طبعا احنا لازم نكون محددين خطواتنا بالظبط، ونعرف ان السلسلة الاولى بنقفل بيها والسلاسل الثلاثة هي اللي هتكون مسافة معايا. بمشي بقى على مسافة الراوند بتاعي كل غرزة في كل فراغ، وبعد كل غرزة ايه باخد 3 سلاسل، بكمل بالشكل دوت. السطر اللي جاي هيكون باللون الجديد، هيكون باللون دوت، وبعد منه الاورنج، وبعد منه طبعا البطيخي او اللي هو البينكي ده، وبعد منه الاحمر والنبيتي. لكن طبعا الفرق ما بين كل سطر والتاني في السطور اللي جايه اني بشتغل سلسله زياده ما بين كل ايه غرزه بوب كورن والغرزه اللي بعدها. هكمل بقى السطر دوت واكمل بقيه السطور بتاعتي لغايه ما اوصل لاخر اللون، وبعد كده ارجع لكم نكمل بقيه المفرش بتاعنا مع بعض. رجعت لكم تاني وكده بكون خلاص وصلت لاخر سطر بالنسبه لي، وهو اللون الاخير بالنسبه للمجموعه بتاعتنا زي ما احنا شايفين. وعاوزه اقول لكم انا استبدلت اللون اللي هو البينكي شويه دوت باللون الفوشيا، حسيت ان هو اقرب شويه للون الاحمر، وزي ما قلت لكم هو المفروض اللون اللي يكون في المكان ده اللون البطيخي، بس مش متوفر عندي دلوقتي، فعشان كده ايه استبدلته بلون تاني. كمان اللون السيمون كان مفروض يكون درجة افتح من الاورنج، يعني اورنج بس افتح شوية من الدرجة دي، بحيث ان تدريج الالوان يكون كله متناسق. بس زي ما احنا شايفين الحمد لله بردك ان الالوان معانا متناسقة، وده اللي يهمنا. في النهاية طبعا احنا قفلنا بغرزة منزلقة فوق غرزة البوب كورن اللي احنا شايفينها دي، اللي هي طبعا تعتبر الاولى في الراوند بتاعي اللي فات. همشي بمنزلقة لغاية السلاسل، وهرتفع بسم الله 1 2 3، وهعتبرهم عمود بلفة. وداخل السلاسل بتاعتي طبعا السلاسل بتاعتي بقت 8 سلاسل، داخل السلاسل بتاعتي هنشتغل كمان 11 غرزة عمود بلفة، كده 2 3 4 5
6 7 8 9 10 11. احنا طبعا من ضمن العدد كده 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 وكمان واحد يبقوا 12. ليه؟ لان احنا طبعا قلنا هنشتغل 11 عمود مع 3 سلاسل يبقوا 12 كده 12. يبقى احنا عندنا كام عمود؟ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. هرجع اروح للمكان اللي فيه السلاسل دي واكون فيه تاني بردك 12 عمود بلفة. طيب ليه هنا عملت 3 سلاسل و11 بس؟ لان طبعا الثلاث سلاسل بعتبرهم من العدد بتاعي، لكن هنا من البداية خالص هنشتغل اعمدة، اذا هنشتغل 12 عمود مباشرة. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. وهكذا كل السلاسل بتاعتي. طبعا السلاسل الاخيره انت ممكن ترتفعي على فكره، لو انت عاوزه تعمليه مفرش كبير انت ممكن تعملي بنفس الفكره مفرش للسفره، تمشي بنفس الطريقه دي وتزودي عدد الالوان طبعا وعدد السطور الخاصه بغرزه البوب كورن، وفي النهايه طبعا بتعملي الخطوه اللي احنا بنعملها دي. احنا طبعا عدد السلاسل اللي اتبقى لي في الاخر اشتغلت على كل مجموعه منهم 12 غرزه عمود بلفه. ده طبعا 12 ليه؟ لان انا عندي هنا المكان دوت هو دي الكميه اللي ممكن تكون مناسبه لي، لكن احنا لو عاملين اكبر طبعا هنضاعف العدد شويه. هكمل بقى بالنسبه طبعا للحجم بتاع المفرش بتاعي بالشكل ده. فوق كل 8 سلاسل سوري هكمل 12 غرزه عمود بلفه. هكمل الراوند بتاعي كله وارجع لكم. رجعت لكم تاني وخلاص فاضل لي العمود الاخير نشغله مع بعض. احنا كده اشتغلنا 11 وده رقم 12 بالشكل ده. زي ما احنا شايفين المفرش بتاعنا ان فوق كل السلاسل بقى عندنا فوق كل مجموعة من السلاسل 12 غرزة عمود بلفة. في النهاية طبعا عندي هنا تالت سلسلة ارتفاع بدخل فيها وبقفل بغرزة منزلقة، وممكن على طول يعني بدل ما ارتفع واشغل غرزة حشو، المفروض ان انا قفلت بمنزلقة ارتفع سلسلة واشغل غرزة حشو. ممكن نعمل بقى حاجة، وبدل ما اعمل منزلقة وارجع اعمل حشو، لا هدخل على طول في المكان ده وهشغل غرزة حشو بالشكل ده زي ما احنا شايفين. يبقى انا كده يعني خليت نفسي ان انا ما ارتفعش الارتفاع بتاعي، اعمل منزلقه وارجع ارتفع الارتفاع وارجع اعمل حشو، لا خلاص احنا كده على طول مباشره دخلنا وعملنا غرزه الحشو بتاعتنا. بعد ما عملنا غرزه الحشو انا كده طبعا قدامي ال 12 غرزه عمود بلفه واللي بعدهم 12 في المنتصف هنا طبعا المكان اللي فوق غرزه البوب كورن بتاعتي في فراغ. الفراغ ده هروح اشتغل فيه غرزه حشو، بس قبل ما اروح اشتغل في الفراغ ده غرزه حشو برتفع 20 سلسله. بسم الله كده 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20. الشكل ده بعد ما ارتفعنا 20 سلسلة هروح مباشرة فين بقى؟ هسيب كل الأعمدة دي واروح للفراغ اللي في المنتصف هنا طبعا اللي ما بين كل مجموعة مكونة من 12 عمود، واقفل بغرزة حشو. ارجع تاني 20 سلسلة 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20. وهنروح فين؟ هنروح للفراغين سوري للمكان الفراغ اللي ما بين
كل مجموعة من ال 12 يعني المجموعتين دول اهو. بصوا انا عندي المجموعة 12 عمود وفراغ و12 عمود. في الفراغ دوت بقى هدخل وهعمل غرزة الحشو بتاعتي، وبكرر بقى دوت لغاية طبعا ما بوصل لنهاية الراوند، اني بعمل 20 سلسلة، وفي الفراغ اللي ما بين الاعمدة بعمل حشو، وهكذا لغاية نهاية الراوند. رجعت لكم تاني وكده خلاص نكون خلصنا الراوند بتاعنا زي ما احنا شايفين، ونختمه مع بعض. احنا طبعا الراوند بتاعنا كان عبارة عن 20 سلسلة حشو 20 سلسلة حشو، ومكان الحشو كان فين؟ كان ما بين الفراغات، يعني في الفراغ اللي ما بين كل مجموعتين فيهم 12 غرزة عمود بلفة. كده بعد ما خلصت اخر 20 سلسلة، انا عندي هنا طبعا اول البداية بتاعتي هنا كانت غرزة حشو، هقفل فيها بس بغرزة منزلقة بالشكل ده. طيب عايزه اغير اللون بقى للون، نبتدي نرجع تاني لتدريج الالوان بتاعتنا اللي هو الاخضر فاتح غامق اللي هو الاوف وايت، وهكذا لغايه ما نوصل ايه الى النهايه. بجيب الخيط الجديد بتاعي وهسحب الحلقه دي من الحلقه اللي عندي على الابره، ومباشره بقى هروح بمنزلقه لغايه منتصف، بصوا سوري، لغايه بدايه السلاسل. السلسله الاولى عندي هنا طبعا، عايزه بس اعدل ايه السلاسل بتاعتي اهي علشان ابتدي اشتغل. هروح للسلسله الاولى وابتدي اشتغل على كل سلسله من السلاسل دي غرزه حشو واحده كده. واحد، بدخل وبخلي معايا طرفين الخيط. اتنين، طبعا احنا طالما غرز حشو فهنقدر نخفيها بشكل ايه سهل وبسيط. بسيب بس مسافه من الخيط بردك هنا واقص الخيط. خلاص بقى بايه بنخلي الخيط اللي هو النبيتي او المارون دوت لغايه ايه ما نرجع له تاني في نهايه المفرش بتاعنا كده. واحد، اتنين، تلاتة. لما باجي ادخل، بس طبعا انا عارفة ان اللون النبيتي ممكن يكون بالنسبة لكم مش واضح قوي. انا عندي هنا بيكون في سلاسل، صح؟ السلاسل فيها ضلع امامي وفيها ضلع خلفي. الضلع الخلفي الباك لوب بدخل فيه، وبخلي عندي كمان على الابرة حرفين الخيط اللي انا ايه بخفيهم معاه بالشكل ده، وبعمل غرزة الحشو بتاعتي كده. واحد، اتنين، تلاتة، اربعة، خمسة، ستة، سبعة، تمانية، تسعة، عشرة، 11، 12، 13، 14، 15، 16، 17، هكتفي بقى بالخيط اللي هو الورا ده وهقصه. ده 18، 19، 20. مكان غرزة الحشو في المنتصف انا بشتغلش فيها، واروح مباشرة للسلاسل بتاعتي ال20 اللي بعد كده، وابتدي اشتغل عليهم 20 غرزة حشو زي ما اشتغلت هنا 20 غرزة حشو على 20 سلسلة من تحت. هشتغل بردك على كل هنا على كل 20 سلسلة 20 غرزة حشو بالشكل دوت. وطبعا الخيط الزيادة هنا اهو زي ما احنا شايفين بقصه وبولاعه في نهايه المفرش خالص، يعني بسيح الجزء الاخير دوت من الصوف بحيث ان هو ما يفكش خالص خالص خالص. ولو ان هو مش هيفك، بس بردك بحب اقول لكم كل درجات الامان الخاصه طبعا بالمفارش والملابس، بحيث ان طبعا يكون شغلك حلو وجيد وما فيهوش اي خطأ او اي عيوب. هكمل بقى الراوند بتاعي كله على كل 20 سلسله 20 غرزه حشو، وبعد كده ارجع لكم نكمل مع بعض.
رجعت لكم تاني، وزي ما احنا شايفين كده خلاص بنكون خلصنا السطر بتاعنا كله على كل 20 سلسلة 20 غرزة حشو زي ما احنا شايفين. وهنبتدي نشتغل الراوند اللي جاي. الراوند اللي جاي واللي بعده هيكون بنفس اللون هو. احنا بنبتدي بعد كده بنغير اللون كل 3 سطور. هنيجي هنا دلوقتي احنا طبعا خلصنا 20 غرزة حشو، باجي في اخر غرزة او اول غرزة طبعا اشتغلناها وبقفل بغرزة منزلقة زي ما احنا شايفين. هاجي بعد كده هندخل في اول غرزة عندي هنا، او هرتفع سلسلة من نفس المكان اللي انا فيه، وهدخل في اول غرزة طبعا تحت حرف الفي. احنا عندنا طبعا الغرز بتاعتنا بيكون تحت حرف الفي زي ما احنا شايفين اهي، في نفس الفراغ اللي انا فيه هدخل واعمل غرزة حشو كده 1، واللي بعدها غرزة حشو 2، واللي بعدها غرزة حشو 3 4 5 6 7 8 9. كده عملنا من 20 بتوعنا 9 غرز حشو. اوكي، هاخد سلسلتين مسافة 1 2 وهروح اكمل 9 كمان. دي اخر واحدة اشتغلناها، اللي بعدها اهي كده 1 2 3 4 5 6. ودي طبعا ماما بتسأل عليا فبعتذر طبعا. كده 1 2 3 4 5 6 7 8 9. اكيد طبعا لما بتكوني بتصوري حاجة بتكوني قاعدة وقت طويل جوه المكتب بتاعك او الغرفة بتاعتك وقافلة عليكي، فبيكونوا طبعا كل اللي معاكي بيسألوا انت فين، اتأخرتي ليه كده. اخر غرزتين ما بشتغلش فيهم، يعني بسيبهم الاتنين اللي هما في الاخر بسيبهم ما بشتغلش فيهم. طيب هنروح نشتغل فين؟ نشتغل بردك اللي بعديهم. انا دي 1 2 مش هشتغل فيهم، واروح للي بعدها وارجع تاني اعد 1 2 3 4 5 6 7 8 9. بعد التسعة سلسلتين 1 2 وارجع تاني هشتغل 9 على طول. ده اخر فراغ اشتغلت فيه، روح للي بعده 1 2 3 4 5 6 7 8 9. اصبح عندي اتبقى لي ايه 1 2 مش هشتغلهم، هروح لرقم 1 من المجموعة اللي بعدها وهبتدي اشتغل كالمعتاد 9 سلسلتين 9 سلسلتين 9 سلسلتين لغاية طبعا ما بوصل الى نهاية الراوند بتاعي. في نهاية الراوند طبعا هرجع لكم ونكمل السطر الجديد مع بعض. رجعت لكم تاني وكده خلاص خلص الراوند رقم 2 زي ما احنا شايفين، وابتدى خلاص ملامح المفرش بتاعتنا تبان. الجزء اللي جاي كله هيكون تكرار للسطر اللي هنشتغله مع بعض دلوقتي ان شاء الله. شعر القط دندي انتوا عارفين طبعا اللي تابع فيديوهاتي قبل كده عارف القط طبعا بتاعي والقطة صوفيا مغرقين للدنيا شعر. بنسيب احنا طبعا بعد ما اشتغلت 9 حشو سلسلتين 9 حشو بسيب 1 2 وهروح بقى ايه في اول غرزة بتقابلني بقفل بغرزة منزلقة. نرجع، انا مش عايزة اشتغل في الغرزة رقم 1، عايزة اسيب رقم 1 والاخيرة، يعني عايزة اسيب الغرزة الاولى وعايزة اسيب الغرزة الاخيرة. طيب طالما مش هشتغل في رقم 1 همشي لرقم 2 وهتجاهل طبعا الغرزة الاخيرة دي خالص. هرتفع سلسلة وادخل في نص الفراغ اشتغل حشو بالشكل ده وارجع. احنا كده 1 حشو 2 3 4
5 6 7 8. بعد 8 هيقابلني ايه؟ شايفين مكان السلسلتين اللي كنا بناخدهم؟ هدخل داخل السلسلتين دول، دي كده 1 2، هشغل حشو سلسلتين تاني 1 2، وتاني في نفس الفراغ هو هدخل واشغل كمان واحدة حشو. ارجع اشتغل على الاتجاه التاني. دي اول غرزة طبعا بالنسبة لي اهي كده، 1 2 3 4 5 6 7 8. اتبقى لي ايه؟ اتبقى لي الغرزة الاخيرة من هنا والغرزة الاولى من هنا. يعني الاخيرة هنا مش هشتغل عليها، والغرزة الاولى برضك هنا مش هشتغل عليها، يبقى انا بسيب فراغ 2 واروح لرقم 2، الغرزة رقم 2 من الغرز اللي هنا دي، وابتدي اشتغل اول غرزة بالنسبة لي. وبالشكل ده طبعا زي ما احنا شايفين كده، عندي 1 2 3 4 5 6 7 8. بعد ال8 هنا مكان السلسلتين بشتغل حشو سلسلتين 1 2، حشو تاني في نفس الفراغ هو. ارجع تاني اشتغل 8 غرزة حشو كده، 1 2 3 4 5 6 7 8. اشتغلنا ال8، اتبقى لي اخر واحدة من هنا، وطبعا المفروض ان في عندي اول واحدة من هنا ما بشتغلهاش، اذا بسيب 1 2 وبروح لرقم 3 وابتدي اشتغل في المجموعة اللي بعدها. وبنفس الطريقة دي زي ما احنا شايفين بكمل بقى الراوند بتاعي لغاية طبعا ما بوصل لنهاية الراوند. في نهاية الراوند اللي احنا هنشتغله ده اللي اشتغلناه دوت، هنبتدي نغير اللون للون التاني. يعني بصوا بقى، نبتدي ندرج الالوان زي ما احنا ايه كنا مدرجينها داخل قلب المفرش، بس نفس السطر اللي احنا اشتغلناه دوت مع بعض. انك بتشتغلي بتسيبي اول غرزة واخر غرزة من المجموعة بتاعتك، وبتشتغلي على 8 بس، وبعد كده داخل السلسلتين بتشتغلي حشو سلسلتين حشو، ترجعي 8 وتسيبي اخر غرزة واول غرزة، وتبتدي تشتغلي بنفس الشكل دوت لغاية طبعا ما تخلصي كل الالوان بتاعتك وكل عدد السطور اللي انتي بتشتغليها لغاية ما توصلي الى نهاية المفرش بتاعنا. هكمل بقى بقية الالوان بنفس الطريقة، بطريقة اخر سطر معانا اشتغلناه دلوقتي يا جماعة عشان محدش يتلخبط معايا. اخر سطر اشتغلناه مع بعض هو دوت اللي هنكمل بيه كل السطور اللي جاية، مع تكرار الالوان طبعا اللي كانت داخل جوه المفرش. هكمل المفرش بتاعي كله وارجع لكم نشوفه مع بعض شكله ايه. رجعت لكم تاني، وبالشكل ده اكتمل المفرش بتاعنا زي ما احنا شايفين قد ايه جميل، وبتداخل الالوان قد ايه رائع. اتمنى يكون سهل وبسيط ويعجبكم. ما تنسوش لو عجبكم الفيديو تعملوا لي لايك وشير وسبسكرايب، واستنوني فيديو جديد من وي، وفعلوا زرار الجرس عشان يوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.